إذا عندك سؤال إسلامي تفضل. طيب بس انا مش ادور على ايه، مش لازم ما اعرف وين كتبتها. في ايه في القران يعني النبي آية ماذا؟ الياس والنبي موسى حينما يامر الغلام بالقطع، اعتقد هي في سوره من؟ الكهف. ما أعد، ما سمعتك. النبي موسى والنبي الياس. إيه؟ انه الخضر، قصدي الخضر. في اي ايه هاي؟ بس ذكرني الايه ارجوك. في الكهف، في سورة الكهف. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. بس لحظة خليني أطلع عشان. طيب يعني في هنا وقال ألم إنه إلياس قتل غلام الخضر ما وليس إلياسا، وليس إلياس. صح عفوا أنا آسف إني غلط. عشان طيب هذا هو نفس المبدأ اللي أنا تكلمت فيه. طيب هذا ليش هذا الغلام ما الله أخذوا، الله قالوا للياس إنه خذوا وأعطيه لعائلة ثانية يربوه. تمام، كمل. اقرأها الآية. طيب نقرأ الآية. من وين عاوز نقرأها؟ هي الآية هذه. وأما الغلام فكان أبوه مؤمنين. فكان أبواه مؤمنين. الأب والأم يعني. طغيانا وكفرا. تمام. أول شيء ليش ما مثلا كمل. سؤالي ليش مثلا رب العالمين ما أمر أن يأخذ هذا الطفل أن يعطيه لعائلة ثانية؟ هذا ماذا؟ لا لحظة قف. لا، هذا ماذا؟ لماذا مثلا لم يبعده عن أبويه عشان ما يطغي على أبويه؟ لا، أنت قلت هذا الطفل، صح؟ قلت ذلك. هذا الغلام. أيوة، كن محددا، هذا الغلام وليس الطفل، لأن في فرق سأبين لك، لكن لا تقل طفلا. قل كما في الآية غلام. في بعض المفسرين يقول إنه كان طفل. اسمع، أنا سأجيبك عليها هذه الآن. كملت سؤالك؟ تفضل. طيب، أولا بالنسبة لقصة الغلام الذي قتله الخضر، علينا أن نتفق أولا أن الآية ما قالت طفل. هذه نقطة لابد أن نتفق عليها. الآية ما قالت طفل، فلا يحق لأحد أن يجزم أن هذا طفلا. هذا أولا. ثانيا، القرآن الكريم عربي، فعلينا أن نعود إلى مراجع اللغة العربية لنفهم معاني الكلمات التي وردت فيه. تمام، التي وردت فيه. ما معنى غلام في اللغة العربية؟ الغلام في اللغة العربية تطلق على الشخص منذ أن يولد إلى أن يشيب. تطلق على الشخص منذ أن يولد إلى أن يشيب، يطلق عليه غلام. هذا لغة. راجعوا هذا الكلام في لسان كتاب اسمه لسان العرب. لسان العرب. لا لحظة. ماذا؟ مش بالغ، هذا قصدك؟ ماذا؟ دعني لما أكمل الإجابة ستفهم قصدي. عشان بس لم يبلغ الحلم بعد، يعني هذا قصدك؟ سأكمل الإجابة ستفهم قصدي. طيب تمام. إذن لو تراجعوا كتاب لسان العرب لابن منظور، ولسان العرب هذا أشهر معجم عربي في التاريخ، خلينا نقوله في التاريخ، على الأقل التاريخ الإسلامي. ماذا يقول ابن منظور في كتاب هذا لسان العرب؟ يقول: والعرب كانت تقول للكهل غلام. بالحرف هكذا يقولون والعرب يقولون للكهل غلام نجيب. وهو فاش في كلامهم، منتشر في كلامهم أن يقولون عن الكهل، طبعا الكهل هو الشخص الذي تجاوز 30 إلى من 30 إلى 50. تمام. إذن العرب يقولون
عن الكهل الذي تجاوز 30 يقولون عنه غلاما. هذا واحد. ثانيا، أصلا كلمة غلام جاءت من ماذا؟ غلام جاءت من الغلومة أو الغلومية، وهذه هي معناها ماذا؟ الشهوة. الغلومية يعني جاءت بمعنى الشهوة. يعني كلمة غلام تطلق في العادة الذي عنده شهوة، ولا يمكن لأحد أن يكون عنده شهوة إلا إذا كان بالغا، إلا إذا كان بالغا. طيب، لذلك كما قال الشاعر ثعلب النحوي يقول، حتى يعني أدلل لكم أن حتى شعراء العرب كانوا يستخدمون كلمة غلام على الرجل البالغ والكبير. قال الشاعر ثعلب النحوي، قال يتكلم عن شخص، قال: تنحى يا عسيف عن مقامها، تنحى يا عسيف عن مقامها وطرح الدلو إلى غلامها، وطرح الدلو إلى غلامها، ويتكلم عن امرأة. هكذا الشعر، تمام؟ وطرح الدلو إلى غلامها، يعني غلامها هنا صاحبها، صاحب هذه المرأة، ولا يمكن أن يكون صاحبها طفلا صغيرا إلا إذا كان بالغا. وعلى فكرة هذا تجدونه فاشيا في كتب المعاجم اللغوية، أن معنى غلام تأتي بمعنى الشخص الكبير، أو تطلق على الشخص منذ أن يولد إلى أن يشيب، فلا يمكن حصر كلمة غلام في الطفل، لا يمكن حصرها في ذلك. بل أول شيء، هذا من حسب المعاجم اللغوية أن معنى غلام تطلق حتى على الكبير، إذا لا نستطيع أن نحصرها في الطفل. قد تأتي بمعنى الطفل، قد تأتي بمعنى الشاب، قد تأتي بمعنى الكهل، فهي معناها واسع، لا نستطيع أن نحصرها في شيء في معنى واحد وهو الطفل، لا، هذا لغويا غير صحيح. بالدليل حتى في صحيح البخاري لما النبي صلى الله عليه وسلم كان في رحلة المعراج، تمام؟ في رحلة المعراج النبي صلى الله عليه وسلم كان متجاوز 40 سنة، مع ذلك عند مقابلته مع موسى عليه السلام، موسى ماذا قال عن النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال: غلاما صالحا أو غلام صالح بعث من بعدي. تكلم عن النبي صلى الله عليه وسلم موسى هنا عليه السلام، قال: غلام صالح بعث من بعدي. هل النبي صلى الله عليه وسلم كان عمره طفل في ذلك الوقت؟ كان يتجاوز 40. طيب، إذن لا نستطيع أن نحصر كلمة غلام في معنى طفل صغير، لا، هي قد تطلق على الطفل، وتطلق على الشاب، وتطلق على الكهل، لها معنى واسع، فلا تستطيع أنت أن تجزم أن هنا معنى الآية لا معناها الطفل، لا. طيب، هذا أولا. ثانيا، حتى المفسرين تجدهم ما جزموا، ولا هناك إجماع أن هذا الغلام كان طفلا، ما في إجماع على ذلك. يعني مثلا لو تراجعوا تفسير القرطبي، تفسير الإمام القرطبي، ماذا يقول تفسير الإمام القرطبي؟ قال إن رجح في آخر كلامه الإمام القرطبي، رجح أن هذا الغلام كان كبيرا. لماذا؟ ما هو دليل الإمام القرطبي؟ دليل الإمام القرطبي، ورجعوا تفسير القرطبي ستجدون هذا الكلام في آخر كلامه عن هذه الآية، في تفسير هذه الآية. قال: لأن الآية قالت: فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. الآية تكلمت عن كفر وطغيان، والكفر لا يطلق على الصغير، على الطفل، لأن الطفل غير مكلف، فالكفر والإيمان لا يطلق إلا على الشخص لما يبلغ. هذا دليل الإمام القرطبي، مش دليلي أنا، دليل الإمام القرطبي. ودليلهم الآخر إن موسى لما اعترض على الخضر عليه السلام، قال: أقتلت نفسا زكية بغير نفس؟ يعني اعتراض موسى فقط لأن قتلته بغير نفس. طيب، لو كان بنفس هل موسى كان سيعترض؟ لا. وهذا دليل أن سيكون موسى موافقا على تنفيذ القصاص فيه لأنه كان بالغا. هذا ترجيح بعض العلماء. صحيح بعض العلماء قالوا إنه المقصود به طفل، وبعض العلماء قالوا إنه هو كبير، وفي بعض العلماء قالوا إنه كان كبيرا وكان قطاع طرق معها أيضا.
كل هذا مبسوط في كتب التفسير. إذا الموضوع ليس عليه إجماع، باب واسع في الاجتهاد. فلا تستطيع أن تأتي أنت وتجزم تقارن هذا بنصوص في كتابك يا ياسر، نصوص قطعية في كتابك بقتل الرضع والأطفال. أنت كتابك صرح بكل وضوح، كتابك قال فالآن اذهب واضرب عماليق ولا تعفو عنهم بل اقتل رجلا وامرأة طفلا، مش غلاما، طفلا ورضيعا. صرح كتابك بكل وضوح، ما ترك مجالا للاجتهاد. أما غلام بابها واسع، ممكن تطلق على الكهل، ممكن تطلق على الشاب، ممكن تطلق على الطفل، بابها واسع جدا. أطلقت على النبي صلى الله عليه وسلم وهو عمره أكثر من 40 سنة. إذا الإمام القرطبي من ضمن العلماء الذين كانوا يعني رجحوا الرأي أن هذا الشخص، أن هذا الغلام لم يكن طفلا. لكن هنا في نقطة في غاية الأهمية، بغض النظر عن هذا الغلام ماذا كان طفلا ولا كان كبيرا أم لا، دعونا من هذا. الأهم، وانظروا إلى روعة القرآن الكريم، بين القرآن الكريم سبب قتل هذا الغلام. القرآن الكريم بين سبب قتل هذا الغلام، وهذا ما لم ولن تجده يا ياسر في كتابك بنص صريح يبرر قتل هؤلاء الأطفال. أنت بنفسك اعترفت، قلت إنها تخمينات، لكن القرآن الكريم ماذا قال؟ قال فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. يعني هذا الغلام سيكون طاغيا أو طغى. هو بعض المفسرين قالوا أصلا طغى وفات، هو طغى وكان يسرق وكان يقطع الطرق وهكذا، كان طاغيا وكافرا. فأراد ربك أن يبدلهما خيرا منه زكاة وأقرب رحمة. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحمة. إذن الآية بينت السبب، لم تترك هكذا للاجتهاد، لا، قالت إن سبب القتل. الخضر بقى شرح لموسى، ما موسى اعترض أصلا، موسى بنفسه اعترض عن قتل هذا الغلام، لأن موسى اعتراضه لأن قتلته بغير نفس، لم يقتل نفسا، هذا لماذا قتلته؟ قال له لأنه كافرا وطاغيا. لكن تعال جيب لي كتابك يعطيني سبب قتل أطفال عماليق ورضع عماليق، لو تبقى إلى نص هكذا يقول إن سبب قتل أطفال عماليق كذا وكذا، لن تجده في كتابك أبدا. وهذا الفرق بين القرآن الكريم. القرآن الكريم لم يترك لي الاجتهاد، أنا الآن لن أجتهد، أنا سأتيك بنص أقول لك قل لي ما سبب قتل هذا الغلام، بغض النظر ما فيش نص قطعي يحدد هل هو كان صغيرا أم كبيرا. الباب الاجتهاد فيه واسع، وأنا أقول لكم الأدلة الأكثر والأرجح أنه كان كبيرا. لو تجوا للواقع الأدلة أنه كان كبيرا. لكن خلينا مع احترامنا لمن قال أنه كان صغيرا، ومع احترامنا للعلماء الذين قالوا أنه كان بالغا، بل بعض العلماء قالوا أنه كان عمره في الثلاثينات وكان طاغيا وكان قطاع طرق. لكن الجميل أن القرآن الكريم ما تركني أجتهد. أنت الآن قل لي ممكن تخمن أو سألتني شيء، لا لن أخمن أبدا، لأن الآية صريحة، فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. انتهت المسألة. هذا طاغي وكافر، سبب قتله لأنه إما هو طاغي وكافر أو سيكون، لحظة هذه يختم بهذه، سبب قتله حسب الآية إما هو كان طاغيا وكافرا أو سيكون طاغيا وكافرا. إذن بينت السبب. لكن في كتابك ما فيش أبدا نص يبين سبب مثلا قتل أطفال عماليق ورضع عماليق. كل واحد يغني في جهة. افتحوا تفسير المسيحيين ستجدونه كل واحد يفسر بحسب مزاجه، لأن ليس عندهم نص، أما نحن عندنا نص. تفضل. عفوا. طيب، بالنسبة لكلامك الغلام كان شخص كبير ممكن، أو كان إنسان بالغ، أو كان إنسان شاب وشيخ أو إلى ما تفضل فيه، هذا الكلام مستحيل مستحيل مستحيل. ليش؟ عشان الآية تقول لو هذا الغلام يعني مبين إنه كلام واضح إنه لو كبر سوف يرهق أبويه. طب هو لو كان شاب خلص كانت إنه ماذا قالت الآية لو كبر؟ يعني كان لا، ماذا قالت لو كبر؟ لو كبر لا الآية لو أنت تعمقت يعني أخذتها بعقلك وفسرتها كذا، يعني الكلام عربي ما يحتاج المفسر. إنه الآية تقول لو الغلام هذا إنه بعد ما يكبر سوف يكبر. وين الآية قالت لما بعد ما يكبر؟ هو ما قال إنه يكبر. وين الآية قالت بعد ما يكبر؟ ما قال إنه بعد ما يكبر. خلاص، معناته ليش أنت تقول الآية قالت بعد ما يكبر؟
ما تضيف الشيء من عندك في الآية، ما تضيف الشيء من عندك. لا انا اقول لك، انا من عندي، ما هو الكلام واضح. جدعنة يعني على قولت هذاك المصري يعني، لا دي جدعنة من عندي بس. يا اخي الكلام واضح. انا اقول لك الان سوف اسافر، هل انت تغيرها وتقول انه لا تفسيرها انه سافر؟ انت ادعيت ان الآية قالت لما يكبر حيطغى ويكفر، الآية لم تقل ذلك، الآية قال فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا، ما قالت لما يكبر ولا يصغر. بعدين لا تقل مستحيلا، لا تقل مستحيلا وأنا أتيتك بمراجع لغوية. كيف مستحيل والنبي؟ طيب أسمع، أنا سأتركك تتكلم وعد مني، بس أسألك هذا السؤال. في صحيح البخاري النبي صلى الله عليه وسلم في رحلة المعراج كان عمره أكثر من 40 سنة، تمام؟ مع ذلك موسى قال عنه غلام صالح بعث من بعدي. كيف أطلقت على النبي صلى الله عليه وسلم كلمة غلام وهو كان أكثر من 40 سنة؟ كيف تقول مستحيل؟ جاوب. عشان أنا أتكلم، أنا أختص الآية هاي لو أنت أعطيتها لأي واحد لا يفهم لا لغة عربية ولا إسلامية ولا مسيحية، لو قلت له وأنت قلتها لا يفهم، إنه هذا الغلام مبين من الآية إنه بعده صغير، إيه مبين للي ما يفهم مبين. عشان لو هو كبران كان هو واعي وطغى أبويه، مش راح يطغيهم بعدين. هل هذا شرط أن الطغيان هذا يكون بعد أن يتجاوز عمر الكبير؟ يعني مش ممكن يكون عمره 30 سنة كان كويس، اسمعني، ممكن كان عمره 30 سنة كويس بعد ما يوصل 35 سنة يطغي ويكفر؟ ممكن هذه ولا مش ممكن؟ عفوا عيد السؤال. أنت قلت أن الآية ماذا قلت؟ واضحة، لأن الآية قالت أن بعدين هو سيطغي وسيكفر، مع أن الآية ما قالت ذلك، لكن على فرض أن بعدين سيطغي ويكفر، هل هذا معناها أن بعدين بعد ما يكبر؟ ما ممكن واحد شخص يكون إلى عمر 30 سنة في غاية الصلاح والأدب والاحترام، بعد ما يوصل 40 سنة يطغي ويكفر ويرتد ويفعل أشياء خاطئة؟ لا أكيد بيصلح المثل هذا. إيه. لكن هنا في الآية دي بس لا تقل مرة ثانية مستحيل على شيء موجود في اللغة العربية يا ياسر، انتبه، كان مستحيل هذه خطيرة، انك تقول غلام، لا مستحيل تكون معناها الرجل الكبير، وانا جبت لك بمعاجم لغوية واحاديث نبوية ان الغلام تأتي بمعنى، افتح اي معجم عربي الان امامك ستأتيك معنى الغلام الشخص منذ ان يولد الى ان يشيب. ولسان العرب لابن منظور قال والعرب يقولون للكهل، عارف الكهل ما هو؟ الكهل الذي يتجاوز 30 سنة، وهذا بعض العلماء من قاله أن هذا الغلام كان عمره أكثر من 30 سنة. لسان العرب يقول أن العرب يقولون للكهل غلام، وهذا فاشن في كلامهم، منتشر في كلامهم أن يقولون للكهل غلام. فنقول لا تحصرها في الطفل، الغلام تأتي بأكثر من معنى. هو لو كان بالغ كان الرسول قال في الآية دي إنه ابنهما. كيف؟ ماذا؟ ما فهمت كيف؟ كان قال ابنهما. كيف ابنهما؟ لو كبر ابنهما خشينا أن يرهقهما طغيان. ما فهمت والله كلامك. وأما ابنهما فكان أبوه مؤمن وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. ما كان قال غلام، والغلام اللي هو معروف اللي هو تحت ال4 سنين. جميلة هذه والله يا ياسر. الغلام بس تطلق على اللي تحت 4 سنين بس. يا أخي هو الكلام واضح، أنا مو عارف إذا بس تمام. شوف أنا الآن في تفسير الطبري، لا اسمعني أنا الآن سأرسل لك صورة، اسمعني سأرسل لك صورة الآن أريدك أن تقرأها أمام الناس. هذه الصورة التي سأرسلها لك الآن من كتاب لسان العرب لابن منظور، أشهر، طبعا أنت أكيد لا تعرف لا لسان عرب ولا لسان الصين. خلينا في الموضوع أرجوك. لا لحظة سأرسل لك. طب ما فايدة تقرأ الصورة يعني؟ هاي اقرأ الآن. لا لحظة، ليس هذه الصورة، أنا غلطت في إرسال الصورة. أيوة أرسلت لك الآن الصورة، اقرأها صوت عالي. هذا من مرجع العربي.
وبين الغلومة والغلومية والغلامية تصير غليم. والعرب اسمعوا الآن ماذا سيقرأ ياسر. والعرب لحظة بس يا ياسر لحظة. لحظة أعد من كلمة والعرب. يقولون للكهل غلام نجيب وهو فاش في كلامهم وقوله أنشده ثعلب. سمعت؟ والعرب يقولون، هذا من كلام لسان العرب لابن منظور أشهر مرجع عربي، يقول والعرب يقولون للكهل. ما معنى الكهل يا ياسر؟ أنا عارف في بيقول لا، معناته ما تقول إن الغلام معناها فقط اللي تحت 4 سنين. منين جبت هذا؟ بس يا أخي هون الصورة واضحة، هون الصورة يعني يفهمنا إنه الغلام اسمعني، لا ما في شيء اسمه الصورة واضحة. اسمعني، أنا سأفترض معك جدلا أن هذا الطفل القرآن بين السبب أن هذا سيكون طاغيا وكافرا. هل قتل الأطفال في كتابك مثلا قتل عماليق الذين قتلهم الرب الأطفال والرضع وهكذا، هل الرب بين أن هؤلاء سيكونون كفار وسيكونون مجرمين؟ قالها بالنص هكذا؟ في نص في كتابك قال هكذا؟ أخي أنت هنا تتكلم عن طفل واحد، هناك تتكلم عن آلاف الأطفال. أريد أن تشرح ما علاقة هذا؟ شفتوا اللف والدوران؟ رأيتم اللف والدوران؟ آلاف الأطفال ما علاقة. أنا سؤالي واضح، هل الأطفال الذين أمر الرب عندك بقتلهم هل بين سبب قتلهم وقال أنهم سيكونون كفارا وسيكونون طغاة؟ أنا أجيبه. طب أنت في هذه الحالة الله لازم يشرح كل طفل شو راح يعمل له؟ لا بس يقولنا أن هؤلاء الأطفال كانوا مجرمين، كافية هذه. ما كانوا مجرمين يعني. طيب ما ذكر يعني أنت تتفق معي الآن أن الرب في كتابك لم يبين سبب قتل أطفال عماليق ورضع عماليق، صح ولا لا؟ راح أقول لك. شوف، جاوبني على سؤالي. اسمعني، لا خليني أعيد لك سؤالي لأني عارفك أنت في اللف والدوران وعارف النصارى كلهم في اللف والدوران. سؤالي كالتالي: هل الرب في كتابك بين وقال إن سبب قتل أطفال ورضع عماليق لأنهم كانوا كذا وكذا وفعلوا أو سيفعلون كذا وكذا؟ هل بين السبب؟ هات نص. لم يبينه. تمام، ممتاز جدا، هكذا انتهت الحكاية. هذا الفرق بين القرآن الكريم وكتابك. القرآن الكريم على فرض أنه طفل ليس طفلا، ليس هناك يعني نص يحسم أنه طفل. لماذا تهرب من الإجابة؟ نعم، أنا أهرب. أنا عشان ما زعلكش بس يا ياسر، ولا أريد أن أقول لك أن تلاميذ يسوع هم اللي هربوا، فخليني يعني ما زعلكش يعني. طيب خليني أكمل إجابتي. أنت ما بيصير تأخذ كمل. وتهرب فيها. خليني أكمل إجابتي. تهرب فيها؟ أنا ما تحركتش من مكاني، وين نهرب فيها؟ طيب خليني أكمل إجابتي أرجوك. كمل. لما الله ليش ما ذكر إنه هذول كانوا يكونوا صالحين والله طالحين؟ عشان مش كلهم المفروض، يمكن مش كلهم يطلعوا صالحين ولا كلهم طالحين، عشان الله لازم يكون صادق في كلامه. ليه ما يقدر يقول انه بعض منهم كانوا يطلعوا زنات، بعض منهم بيطلعوا يعبدوا ما عبدوا ابائهم وامهم، وبعض منهم كذا. لا، لازم يختصرها في شيء معين وانتهت، انه ياخذهم عنده. ايه يعني لم يبين السبب. انت متفق معي؟ لم يبين السبب. ما هذا هو الفرق الجوهري. القرآن الكريم لم يترك لنا، اسمعني يا ياسر، شوف جمال القرآن الكريم، لم يترك لنا مجالا للاجتهاد. قال لنا هذا الغلام، بغض النظر حسب كلمة غلام كلمة واسعة في المعنى، في لها معنى الكبير والصغير تطلق، لكن بغض النظر عن كل هذا بين لنا أن هذا الغلام في سبب لقتله. وحل الإشكال هذا على فكرة كان، لحظة يا ياسر، هذا الإشكال كان عند موسى قبلك أنت. موسى استشكل أصلا كيف الخضر يقتل هذا الغلام، فالخضر بين له السبب، ونحن عرفنا السبب إن هذا سيكون أو كان أي كان هذا أو هذا، كان أو سيكون مجرما طاغيا كافرا، فقتله راحة لأبويه،
لأنه سيكون طاغيا وكافرا. بين لنا السبب، لذلك في سبب منطقي بينه لنا، لكن أنت حايسين، أنتم حيص بيس مش عارفين لماذا قتل هؤلاء الأطفال الرضع في كتابك. لماذا الرب أمر بقتل؟ الناس يقولوا لا عشان بيطلعوا مجرمين. لا، مش عشان مجرمين، عشان أبائهم كانوا كذا، عشان عندهم فيروس. ما هو يوسف فرانسيس مرة قال لي عندهم فيروس، كل واحد بيغني في واحد في مشرق واحد في مغرب، كل واحد يغني في تركينا في مكان. ما عندكمش نص يحسم القضية، لكن كل العلماء في التفسير قالوا إن سبب قتل هذا الغلام، سبب قتله أنه طاغيا كافرا. نعم. عاوز انه الله يشرح كل طفل ليش قتلوا كل طفل، يشرح شو راح يعمل لما يكبر. نعم. ما عن هذا المبدا احنا راد لنا كتاب. يا ياسر، الرب في كتابك حكى لنا عن طعام سليمان، وكم أكل أكلة، وكم تزوج امرأة، وكم عنده بيت، وكم مش عارف ماذا. وبولس عنده وبولس عنده إصحاح كامل سلم لي على برسكيلا، ومش عارف سلم لي على مريم، وسلم لي على الكنيسة الفلانية، وسلامات وكلام غير مفيد، جت على تبيين سبب قتل الأطفال، ما يبينش سبب قتلهم. يعني حكى لنا أشياء غير مفيدة وترك لنا هذه النقطة، يعني مستخسر في بيان سبب قتل هؤلاء الأطفال. يا ياسر عيب عليك. طبعا في سبب، أنا شرحت لك ليش السبب. خلاص، كما بينا أكلات والله سليمان تقريبا نص إصحاح يبين أكلاته شنو، وز وفيل لا مش وز، مش عارف خروف وثور، هكذا سفر الملوك إن سليمان كانت هكذا أكلاته. طيب دعنا من هذا الكلام، بين لنا سبب قتل هؤلاء الأطفال. يعني تشرح لي ذي أكلات شخص ما يأكلها ديناصور وجاي يعني خاصر إنك تشرح لي سبب قتل هؤلاء الأطفال؟ يقول لك ياسر مرددت لها هذه كتاب كامل. طب ارجع للآية اللي كنا نتكلم فيها. ارجع. أنت موجودين في الآية، نحن موجودين في الآية وبينت لك الآية. أن الآية لا تستطيع لا أنت ولا الأكبر منك يجزم أنه هو طفل، لأن كلمة غلام واسعة في اللغة، لها عدد من المعاني، والمفسرون لم يجمعوا على أنه طفل. هناك مفسرون عندهم أدلة قوية كالقرطبي، وذكرت لكم الأدلة، عنده أدلة أن هذا كان بالغا، ومع ذلك جاريتك في الكلام قلت لك على فرض أنه كان طفلا، بين لنا السبب أن هذا سيكون طاغيا وكافرا وسيرهق أبواه. طيب سؤال، متى كان الحكم قبل ارتكاب الجريمة؟ متى كان؟ هذا الله عندك في كتابك غير عادل. متى كان الحكم قبل ارتكاب الجريمة؟ يعني أنا لو رحت عن قاضي أرضي غير عادل طبعا، سجلوها هذه، أنا بعد مدة راح يقتل، احكم عليه، راح يقول القاضي أنا على أي أساس أحكم عليه قبل ارتكاب الجريمة؟ ممتاز. خلينا نبدأ بالسؤال الأخير. قال لك إن كيف يحكم الله عز وجل على هذا الغلام بالقتل قبل أن يرتكب الطغيان والكفر؟ أنت هكذا شكرا أسقطت كتابك. هل الأطفال والرضع الذين قتلهم الرب عندك ارتكبوا الجريمة، قتلهم بعد ما ارتكبوا الجريمة ولا قبل ما يرتكبوا الجريمة؟ جاوب. أخي جاوبني. لا، هذا السؤال جاوب عليه. أنت قلت، اسمعني، جاوبني على هذا السؤال، لن أتركك حتى تجيب على هذا السؤال. هل الأطفال، اسمعني، هل الأطفال الذين أمر بقتلهم، أطفال عماليق ورضع عماليق الذين أمر بقتلهم الرب عندك، قتلهم قبل أن يرتكبوا الجريمة أم بعد ما ارتكبوا الجريمة؟ إذا قلت قبل ما يرتكبوا الجريمة فأنت حكمت عليه أنه غير عادل، لأن قلت العقاب قبل ارتكاب الجريمة هذا غير عادل. جاوبني ولا تلف ولا تدور. لما تسألني سؤال بسؤال، أنا سألتك سؤال جاوبني عليه. لا، أنا سأجيبك والله وعد، سأجيبك معنى هذا الكلام، وليش قتل قبل من يرتكب الجريمة. بس أنا أريد هذا السؤال أن تجيبني عليه. شفت كيف أسقطت كتابك بدون ما تدري؟ جاوبني. لا كتاب لم يسقط. جاوبني أنت. قلت بعظمة لسانك. جاوبني أنت وسوف أجيبك أنا من بعد. لا يا ياسر، شفت كيف تهرب أنت يا ياسر الآن؟ عيب هذا يا ياسر، عيب عليك، أنا ما توقعتش منك أبدا. ياسر ماذا قال يا إخوة؟ قال كيف يقتل الغلام قبل أن يرتكب الجريمة. طيب هل أنت الأطفال الذين قتلهم، قال هذا غير عادل هذا. طيب هل أنت الأطفال الذين قتلهم الرب عندك
قتلهم بعد ما ارتكبوا الجريمة أم قبل ما يرتكبوا الجريمة؟ إذا قبل ما يرتكبوا الجريمة معناته غير عادل بكلامك أنت، وإذا بعد الجريمة طبعا ما عملوش أصلا هم الجريمة ولن تقول هذا أنت. إذا ليس عندك جواب إلا أن قتلهم قبل أن يرتكب الجريمة، وأنت قلت من يقتل قبل ارتكاب الجريمة هذا إله غير عادل. جاوبني على هذه النقطة وبعدها والله سأجيبك. أنا لو أجبتك أنت ستأخذ إجابة وتجيب نفسها. لا جاوبني بس. لا نأخذ إجابتك، لا نأخذ. أنت ليس عندك أصلا إجابة. جاوبني، وعد مني لا نأخذ إجابتك. وعد مني لك عندي إجابة. لا، جاوب على سؤالي هذا. أنت اللي تريد أن تأخذ إجابتي مش أنا. يا ياسر ينتظر إجابتي أنا. جاوبني يا ياسر، تفضل جاوبني. هل إلهك غير عادل لأنه قتل الأطفال قبل ارتكاب الجريمة؟ صدقني سوف أجاوب، بس جاوبني. لن تجيب صح؟ شفتوا مش حيجاوب. طيب، بالنسبة أول شيء لماذا قتل الغلام قبل أن يرتكب الجريمة؟ أولا الخضر ما يفعل هذه الأشياء من عنده. الخضر في آخر السورة قال وما فعلته عن أمري، ما يعمل شيء من عنده. الوحي يتوصل بالوحي، والوحي يعلم الغيب، المستقبل والحاضر. فالله عز وجل أخبره أن هذا في المستقبل سيرتكب هذه الجرائم. بالوحي يتعامل الخضر. وما فعلته عن أمري، هكذا قال الخضر. فأصلا الجريمة حتى لو تركه سيرتكبها، لأن الله عز وجل أخبره بالغيب أنه سيقوم بهذه الجريمة، والله أعلم الغيوب. هذا أولا. ثانيا، أصلا الآية ما قالت أنه ما زال مرتكب الجريمة هو. بعض العلماء فسروا أن سيرهقه فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا، فسروها بعض العلماء أنه ارتكب هذا الطغيان أصلا. وبعض العلماء قالوا أنه قطع طرق وكان يسرق وكان يقطع الطرق، يعني هو كان مرتكب الجرائم أصلا قبل أن يقتله الخضر. بعض العلماء قالوا ذلك. وحتى على فرض، لحظة لا تقاطعني، حتى على فرض أنه ما زال هو مرتكب الجريمة، الخضر يتعامل بالوحي. الله عز وجل أخبره بعلم الغيب. الآن أنت لا تهرب. أنت قلت سأجيبك لما تجاوبني، صح؟ أنا جاوبتك. أجبني. أنت قلت العقوبة قبل الجريمة. أنا لن أترك هذه النقطة لأنها مهمة جدا. قلت العقوبة قبل الجريمة هذا غير عادل، هذا الأمر غير عادل. تمام؟ جاوبني على هذه النقطة. كيف الأطفال عندك؟ هل الأطفال عندك في كتابك الرب عاقبهم قبل الجريمة أم بعد الجريمة؟ إذا عاقبهم قبل الجريمة فبنص كلامك إن هذا غير عادل. جاوبني. احنا عندنا قتل الأطفال لم يكن عقاب للأطفال، لم يكن عقاب. لا اسمعني، ما تلفش وتدور يا ياسر. أنت قلت كيف ليس عقابا؟ يعني هم ما ارتكبوا جريمة. يعني هم الأطفال هؤلاء ارتكبوا جريمة ولا لا؟ الله لم يعاقبهم. اسمعني يا ياسر، ما تلفش وتدور. هل هؤلاء الأطفال عاقبهم الرب لأنهم فعلوا جريمة أم لأنهم لم يفعلوا؟ هذا الأطفال لم يعاقبوا. قتلهم، خلينا بدأ عقب. قتلهم لأنهم فعلوا جريمة أم لم يفعلوا؟ أنت بنظرك قتلهم، يمكن تعذبوا يمكن سروا. لا إله إلا الله، ما زال يقول لي تعذبوا. لا، ما زال يهرب من السؤال لأنه سقط في فخ ولم يكن يعني في الحسبان عنده أبدا. ما زلت مصر على سؤالي. أنت أعيد لك سؤالي. قلت لماذا الخضر قتل الغلام قبل أن يرتكب الجريمة وهذا غير عدل، وأنت عندك الأطفال الرب قتلهم قبل أن يرتكب الجريمة. هل هذا غير عدل؟ ستقول عنه غير عادل أم لا؟ لا عدل، عشان هم ما قتلهم عشان يعني عدل. إذا في كتابك قتلهم قبل ما يرتكبوا الجريمة عدل، بس إذا في القرآن لا مش عدل. ماشي. لماذا؟ هو المبدأ لماذا؟ عشان استئصال الشر. زين يقول لي استئصال الشر. ناقشنا، لا تعيدني الموضوع الشر، ناقشنا فيه 1000 مرة، خلاص انهينا منه. إذن ياسر اعترف الآن إن لا، هذا إذا كان في كتابه خلاص عدل، وإذا كان في كتاب غيره مش عدل. هذا هو معنى باختصار إجابة ياسر. شكرا ياسر على الحوار. نلتقي في حوارات أخرى إن شاء الله. مع السلامة. طيب إن شاء الله شو وقت الموقع الجاي إن شاء الله؟ ممكن تعلنها نتفق لا، ما زال لا أستطيع أن أعلنها لأن أنا عندي مشاغل كثيرة. نتفق إن شاء الله على الخاص متى تكون إن شاء الله. مع السلامة. طيب.
سلامي للجميع وللأخوة ولك، إن شاء الله كل الخير وأشوفك قريبا إن شاء الله. شكرا، مع السلامة. طيب، أشكركم يا إخوة على حسن الاستماع، نلتقي في بثوث قادمة إن شاء الله، استودعكم الله.